سامحني، سامحني يا رب، سامحني، دخيلك سامحني يا رب، سامحني يا رب. جبرايل، شو بيك عم تطلب السماح من ربك؟ ليه؟ لأني غلطت بحق النكدة يا جار، سامحني، سامحني. أنت غلطت بحق النكدة يا جار؟ إيه نعم، غلطت بحق النكدة، غلطة كبيرة، ومش عارف، مش عارف كيف بدي كفر عن ذنوبي. سامحني يا رب. بشو، بشو غلطت يا جبرايل؟ غلطت لما قلت لها إنه هي أخته لحسني مبارك. سامحني يا رب. لا معقولة جبرايل، ليه قلت لها هالحكي؟ ليه؟ لأني ما كنت شايف معمر القذافي، ما هون ايش جار؟ انتر.